السلام عليكم. قبل ما يبدأ الفيلم ما تنساش تشترك معنا في القناة وتفعل الجرس وتعمل لايك للفيديو. فيلمنا بيبدأ مع جون عسكري سابق كان مشارك في الحروب، وبسبب اشتراكه في الحروب بيكون المفروض ياخد قرارات بقتل ناس مالهمش ذنب، لكنه بيعتبرهم خسائر فرعية للحرب. لكن من ضمن الناس اللي جون قتلهم ابن واحد اسمه تيرنابول، واللي بيقرر انه ينتقم من جون ويعذبه على موت اهله زي ما هو اتعذب على موت ابنه، وبيكتفه في بيته وبيولع في مراته وابنه وبيته قدامه وبيخليه يتفرج على موتهم. بيقول له تيرنابول انه مش هيخليه يموت، لكنه هيسيب له علامة على وشه عشان يفضل فاكره اللي هو عمله فيه، والعلامة دي هتخليه ما ينساش الشخص اللي سلب منه كل حاجة. وبيسيبه متعلق قدام بيت المحروق لحد ما الهنود بيلاقوه وبيقرروا انهم يعالجوه بطريقتهم، لكنه بيفوق وبيلاقي نفسه انه عنده القدرة على الكلام مع الموتى، وانه بمجرد ما بيلمسهم بيقدر يخليهم يتكلموا ويساعدوه في اللي هو عايزه. واول ما بيقدر انه يقوم على رجليه بيهرب من الهنود الحمر وبيبدا يدور على جون، لكنه ما بيلاقيش وبيلاقيه مات في حريق الفندق بتاعه، وبيسيب جون وراه قلبه مليان انتقام وشر، فبيلجأ انه يشتغل صياد مجرمين وبقى بيقتلهم مقابل فلوس من الحكومة. يمكن يكفر عن الذنوب اللي عملها في حروب ويبقى مطلوب منه انه يقتل 4 اخوات مجرمين، وبيروح للمأمور اللي اتفق معاه انه يقتلهم وبيجي عشان يسلمهم جثثهم. فبيقول له المأمور ان الجايزة هياخدها لما يقتل اخوهم الرابع، فبيطلع جون كيس من معاه وبيقتل اخوهم الرابع وبيطلب من المأمور الجايزة حقه، لكنه بياخد باله ان المأمور بيباطل معاه في الكلام وبيرفض انه يعطيه جايزته، وبيبص جون جنبه بيلاقي ان المأمور مجهز 5 ثوابت مش 4، فبيفهم انه ناوي يغدر بيه. وقبل ما المأمور بيقتله جون بينجح انه يتفادى الرصاصة ويقتل كل اللي واقفين قدامه قبل ما حد يقتله. وبعد ما بياخد حقه من فلوس المأمور بيرمي باقي الفلوس على جثته وبيفجر المركز وبيسيب البلدة وبيمشي. لكن بعد اللي عمله بيكون هو نفسه مطلوب للعدالة بسبب قتل واحد تابع للحكومة، وبيتحط على رقبته $500 سواء كان حي أو ميت. وبنروح لعصابة بتسرق قطر بكل اللي عليه وبيكون فيها بورك ساعد في قتل عائلة جون، وبعد ما رجالة بورك بيفصلوا العربيات عن بعضها بيكون بورك محضر قنابل وبيفجرها في الإطار وبيقتل كل اللي عليه وبيسرقوا العربية بتاع القطر اللي عليها الحمولة، وبيظهر إن تيرنابول زعيمهم نفسه لسه عايش، وان مودا كان مزيف ورجع عشان يدمر الحكومه اللي فشلت في حمايته هو وابنه. وبتقدر الحكومه انها تخمن، فبيحاول يبني سلاح معين لكنه غير محدد للاستخدام، ولان الحكومه بتكون عارفه الكراهيه اللي بين جول وتيرنابول فبيلجأوا انهم يدوروا على جون وبيطلبوا مساعدته في القبض على تيرنابول قبل ما يكتمل سلاحه امالهم الوحيد في جون. وبيكون جون ساعتها عند فتاة الليل اسمها ليلى واللي بتترجاه انه يهربها من المكان ده، وبيبدأوا سوا حياة جديدة بعيدا عن اللي هم فيه لانها بتحبه وبتتمنى تعيش معاه، لكنه بيقول لها ان اي حد يقترب منها بيموت وهو مش هيسمح بكده، وبيتحذروا من الحكومة والجيش وبيدوروا عليه. والموضوع مختلف المرة دي، ولما بيقوم عشان يمشي بيهجم عليه رجاله من الحكومه، وواحد منهم بيبالغ ان البلد متكافئ لو ساعدهم في القبض على تيرنابول لانه لسه عايش وموده كان مزيف. وبيروح معاهم وبيقابل اللواء جروس واللي بيبلغوا ان تيرنابول بيهجم على اسلحته بتاعته وبيسرقها. وبعد سرقه القطر قدروا انهم يقبضوا على هارب منهم، لكنه اثناء استجوابه مات منهم، فبيتحرك جون ناحيته وبيمسك ايديه وبيقول له انه قادر يتكلم معاه طول ما هو لسه عايش، وهيضل يعذبه اكتر وهيوقف العذاب ده لو قال له مين اللي جنده عشان يقوم بالسرقه اللي عاملها. فبيقول له ان سلوكهوم هو اللي جنده وبيقول له على مكانه كمان، فبيجيبوا التراب من على الارض وبيحطوا على راس الميت وبيقول له اللي دلوقتي هيريحه من عذابه لكن لسه قدامه عذاب الاخره. وبيسيبه وبيرجع لجراس وبيقول له انه عارف الشخص اللي هيدله على مكان تيرنابول، وبمجرد ما بيروح بيبص على المسجون ويتأكد انه ميت، وبيكون جون اختفى من المعسكر ومتجه على العنوان اللي فيه. وساعتها بيكون قدروا انه يقتحموا المكان اللي فيه طلقات مخصصة للمدافع اللي هيبنيها عشان يدمر بيه البلد كلها ويخلي سماء تمطر نار على سكانها، وبيرفض انهم ياخدوا اي رهاين او يسيبوا احياء وراهم، بيقتلوا اي حد واقف في طريقهم حتى لو استسلم لهم. وبيكون جون وصل لسلوكهم عشان يسألوا عن مكان تيرنابول، لكن سلوكهم بيفضل انه ينكر ان تيرنابول عايش وبيقول لجون انه يفوق من اوهامه وكفايه انه يقتل تيرنابول وانه كان لازم يموت وراه، وبيتريق عليه وبيقول له انه لو عايز يعرف مكان الاب فبيسأل ابنه الميت، وبيقتله جون وهو بيتحرك فعلا على مكان ابنه المدفون عشان يسأله عن مكان والده. وبينضم لجون كلب انقذه من الموت وبيبقى معاه في رحلته لحد لما بيقدر يوصل لمكان قبر ابنه، واول ما بيلبسه بيرمي عن الحياة عشان يقدر يكلمه ويعرف منه مكان والده.
وبيقول له جون إنه موته كان غلطة بس ما كانش يقدر يحرق المستشفى بيساعد الأبرياء في الحرب. ومعاصي الأوامر ابن تيرنابول اتأمر بقتل جون وساعتها هجم عليه عشان يقتله، لكن جون موته وخلص على أبوه. وبيسأل جون عن مكان والده لأنه ناوي يقتل أبرياء كتير، فبيوافق انه يساعده وبيقول له ان ابوه هيبقى في اكتر مكان محصن بالنسبه له وهو حصن البعث. وبيشكروا جون وبيرجعوا قبر من تاني وعلى تاج الأسلحة بتاعه عشان يجهز للحرب اللي دخل عليها مع تيرنابول. وبيتحرك على الحصن اللي فيه تيرنابول. بعد ما بيدخلوا بيلاقي قدامهم تصميم لسلاح شبه السلاح النووي لدرجة انه لو نزل على مدينة كاملة هيفجرها برصاصة نارية محصصة. مرة واحدة مخترع بتاعها السلاح ده عمل تصاميم للحكومة، لكن بمجرد اكتشافهم القدرة الهائلة للسلاح ده وقفوا تصنيع الخوف من استخدام في حاجة غلط، وإنه من خلال أسبوع واحد هيكون انتهى من تكوين سلاح وقادر يستخدمه. وبيشوف جون قدامه خريطة للبلد المستهدفة وهي الولايات المتحدة، وبيمشي في مكان لحد لما بيشوف تيرن ابو اللي قدامه. واول ما تيرنابول بيلف بيشوف جون قدامه بيأمر كل رجالته انهم يقتلوه فورا، لكن جون بيكون مجهز نفسه باسلحه قويه قادره انها تفجر اي مجموعه قدامه وتقتلهم. وبيخلص اسلحته عليه لحد لما بيقتلهم كلهم، وبيروح ناحيه تيرنابول وقبل ما يضربه بالبندقيه بتاعته بيكون بارك في انتزاله وبيضربه برصاص لدرجه انه بيترمي ببعيد. وبيروح برج عشان يشوف وهو ميت، لكنه بيكون اختفى من قدامه هرب من المكان وما بيفهمش ازاي جون لسه عايش. وبيستغرب تيرن بولد قوم طلقتين صدره ومع ذلك ما ماتش. وبيتأمر بورج انه يجيب اكثر حد بيحبه عشان يستدرجه ناحيتهم، وساعتها بيقضي عليه ويتخلص منه ويأمر بقى رجالته بنقل المكان لانه اكتشف خلاص. وبيكون تيرن باللي انتهى من تجهيز سلاحه وبيجربوا على مدينة سكنية ويقتل تلاميذه ال24 شخص فيها بالسلاح بتاعه بقنبلة نارية واحدة بس. وساعتها برضه بيكون نجح انه يوصل لليلة وبيخطفها من مكانها. ومن شدة تعب جون بيكون مغمى عليه في الغابة وبيلاقيه مجموعة هنود واللي بينقذوه من الموت وبيعالجوه بطريقتهم وبيشوف كل ذكرياته مع ابنه ومراته. اما تيرن ابو علي بيتهم عليه وهو قاعدين فيه وحرقهم قدامه عشان يفضلوا طول عمره وبيتعذب انه ما قدرش ينقذهم. وبيقوم جون تاني من الموت وبيجهز عشان يقتل تيرن ويخلص العالم من شره وينتقم لمراته وابنه ويبعت رسالة للجيش السرية وهي ان تيرنابول ناوي يدمر البلد في عيد الاستقلال. ما كل الشعب بيحتفل ومجتمع في مكان واحد وانهم يجمعوا اكبر عدد من الجنود وانه متجه ناحيتهم في ميدان الاستقلال عشان يواجهوا قبل ما يستخدم سلاحه المميت. وقبل ما بيحاول جون انه يدخل سفينة اللي فيها تيرنابول بيهجم عليه بورج عشان يضربه وهو واللي يخلصوا عليه عن طريق انهم بيرميه قدام مروحية السفينة. واول ما بيموت بيمسكوا جون وبيرجعوا تاني لحياة وبيخليه يتحرق قدامه وبيحول له رماد. وبيطلع جون عشان يقضي على تيرنابول، لكن قبل ما بيضرب عليه بيتحمل في ليلة لانه عارف ان جون مش هيقدر يضرب على ليلة وبيخاف عليها. وبيقول له تيرنابول انه هيسيبه يتفرج على انجازه زي ما خلاه يتفرج على حرق اهله وهيشوف حرق بلده كمان. ويفضلوا متكتفين في السلاسل، لكن ليلى بتنجح انها تفك نفسها وتفك جون. وساعتها بيكون تيرنابول قرب من مبنى البرلمان وبيلاقي سفينة حربية قدامه بتأمره من الاستسلام، لكنه بيفجرها بمنتهى السهولة وبيكمل طريقه ناحية المبنى. وبيبدأ جون بالهجوم على كل عصابة لوحده واي حد بيقابله بيقتله في طريقه لحد ما جون بيهجم عليه وبيقف قلب السلاح الموجود في السفينه. وبتكون ليلى بتحاول انها تقتل اللي ماسك مدفعيه السلاح عشان الانابل للمدينه كلها، لكنه بيضرب الانابل وفي ذات اللحظه النفس اللي معاه بيقع منها في قلب السلاح وبيوصل بالصدفة قدام جون، فبيمسك فاس وبيضرب به تيرنابول وبيقوم عشان يرمي الفاس في مسار القنابل الحربية وبيمنعه من الوصول للمدفع المدينة. وبيدخل راس تيرن أبو المفترس الماكينة وبياخد ليلى بسرعة عشان ينط في المية قبل ما القنبلة تقع بمكانها جنب تيرنابول وبتنفجر السفينة كلها وكل اللي فيها. وبيموت تيرنابول محروق زي ما قتل أهل جون قدامه. وبينجح جون في إنقاذ البلد كلها وبتكافئوا الحكومة بمبلغ مالي كبير وعفل كامل من القضية. وبيطلع من المبنى الحكومة وليلى مستنية برا وبتسأله لو كان عرضوا عليه وظيفة ولا لأ، فبيقول لها إنهم عرضوا عليه وهو رفض لأنه مش بيحب يلتزم بوظيفة محددة. وبيروح لقبر تيرنابول عشان يسألوا على مساعدته ليه وإنقاذ الآلاف. وبيكون جون نجح في المهمة بتاعته وارتاح بعد انتقامه من تيرنابول. وبيخلص الفيلم هنا. لو عجبك الفيلم ما تنساش تشترك معانا وتعمل لايك للفيديو وتفعل الجرس عشان يوصلك مني كل جديد.